مفيش اكل هنا في البلد دي. بس انت خايف ومرعوب كده ليه؟ تعال جيب لك واحد عادي. معيش حاجة اجيبها لك تاكلها للأسف. بياكلوش حاجة؟ بص يا ابوي بص. وانت قاعد جنب العسلين دولت كده متلعبش معاهم. يا ولد كده بتسكت كده بتسكتوا. مون فين؟ مون بتلعب. راحت تجيب اكل. ماما راحت فين يا ولد؟ ماما راحت فين؟ ماما راحت فين؟ بتجيب مام؟ راحت تجيب طبع بوسطة. ها هات بوسه. هات انت خايف كده ليه؟ فجوة تعالي بس تعالي. طيب خاطرك طيب. معلش موجوع ولا ايه انت؟ ده انت رخي مالك، انت رخي مالك زي ما انت كان معاك الاكل. خد شوف سايب اللي قدامه وروح. طب خد اهي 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 اهي. هو ده انت رخم يالا، ده انت رخم قوي اهي. خد علي هنا لف علي هنا اهي. روح هتقع تاني.
بيك يا ده رخم، ده رخم على فكرة. تقعد ولا بنت ياض؟ ولد. ده في اتنين تانيين مالهمش في الرزق ده، سبحان الله مالهمش في الرزق ده. خلصي الاول اللي في ايديك اهو اهو اهو. دول قد ايه كده؟ كم يوم؟ ليهم شهر. كانوا قاعدين جوه؟ بقى أول يوم يخرجوا فيه. أنا لو جبت ربنا يعينك عليهم. جايبة كام؟ أربعة. معيش حاجة. هتقعدوا تصرخوا طول الليل وتهوهوا انتوا كمان؟ لا مش هيهوهوا دول دلوقتي.